السلام عليكم متابعين قناة الحسناء، مرحبا بكم فيما كنتو. مرحبا بكم فيديو جديدة. اليوم الفيديو كيف ما شفتوا غيكون عمل يدوي. كيف ما وعدتكم انا ديما مستمرة معكم في الاعمال اليدوية. ان شاء الله تستافدوا من هذه القناة ونعطيكم اكثر واكثر، ونتمناو ديما نكونوا عند حسن ظنكم. donc العمل اليدوي كيف ما شفتوا اليوم هما عبارة عن فنايق ديال اتاي والسكر والنعناع، اولا اتاي والسكر والكافي اللي بغيتو. وكيف ما العادة غادي نخليكم مع الوالده، هي اللي غتقدم لكم هذا العمل اليدوي، وكنتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم متابعين قناة الحسناء، عندي لكم اليوم الجديد. هادشي اللي كتشوفوا معايا، كتمشيو عند مالين الدجاج، حداها مول الدجاج، راه غادي تمشي تقولي بغيت سنيديقات هكا بالدجاج، كيلصقهم هو كيقاد لكم كلشي داكشي. بحال دابا كتبقي 10 على 10، 10 في العرض و10 في الطول. مثلا هذه 12، هذه مثلا 18، ولكن نتوما الاختيار ديالكم. كاين اللي بغات 20 على 20، كاين اللي بغيت. المهم انت غادي تشوفي الدورة اللي بغيتي في ال carré وهو غادي يصوب لك مول الدجاج. كنحتاجو la strass هذا، كنحتاجو البلاطو ديالهم فاش غنديرو هاد السنديقات، كنحتاجو هاد اللعيبات. كنمشيو عند مالين الخيط، كيكونوا عندهم les strass النوع اللي بغيتي انت. وكنحتاجو colle à pied 7000، كنحتاجو ال colle à pied 7000. كنحتاجو هادو في الاخير كنديرهم كنزينو بهم. وكتقولي لمول الدجاج باش كيصوب لك الغطيان، هاد الغطا ديالهم كتشري من عنده هادو باش كتسدي هكا. هو راه كيدير لكم هكا كيتقب الدجاج باش كتديري هاد ال poignées هادو ديال البلاكارات. كاينين في الانواع اللي بغيتي، كتكوموندي انت اللون اللي بغيتي. كاين الذهبي، كاين هذا l'argenté اللي بغيتي. من هذا قطعت هادو باش نديرهم في الجنيبات، وانا غنبدا معكم غادي تشوفوا. من هذا كتقطعي هادو بالمقص ساهلين، غير كيتقطع داكشي. هادو كيتباعوا عند مالين داك اللي كيبيع لوازم الخياطة. انا غنبدا معكم وحده بسم الله على بركة الله. كديروا الكولا هنايا في الجناب، تخافوش منها هي تتشد بلاصتها راه كتبقى مزيانه. كدوروا على الجناب كلشي. كنطلب من ربات البيوت اللي جالسين يستافدوا، يديروا شي حاجة تنفعهم. ما تبقاوش غير جالسين. كلها كتمشي جوج جوج هكا، جوج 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 كتعمريها. من بعد كنقطعوا هاد la strass هذا حتى هو، كنقطعوه على القياس اللي بغيتي، كديريهم هكا. غادي نخدم معكم هادي، وغادي من بعد غادي نوريكم داكشي اللي خدمت، كلشي غادي تشوفوه في الاخير. بعد ما قطعت هذا، قطعته على القياس ديال الباطا كيفاش دايرة، واش كبيرة واش صغيرة. بحال الكبيرة غندير فيها هادي، والصغيرة كنقص شوية في العبار. وكنقطع ثاني في الجناب، كندير الجناب ديالها باش كنقطع، كتجي بحال هكذا. هانتوما شاهدوا، ها هي باقي ما لصقاتش، يلاه غادي تلصق دابا. كندير لها الكولا، كنقطع مربعات. الافكار ديالك سيداتي اللي بغيتيها كديريها. هاي شتي، ملي غادي نكمل معكم راه غادي ندير لها الغطا ديالها، ندير لها الغطا ديالها وغندير ليه ال poignées وغنوريكم شنو كيفاش جات، نوريكم الشكل ديالها ان شاء الله. ها ال poignées وغادي نصوب الشكل ديالها وغادي نوريها لكم في الاخير ان شاء الله. بعد ما كنقطع هادو على حساب التزيين، على حساب الغلاقه، درت هنا 3 البياسات بثلاثة، واحد الصفيف كتقطعي وكديري التزيين حسب الرغبة ديالك انت اللي بغيتي. وفي النفس ديالهم في التحت ديالهم كندير هادو على حساب باش الباطا تبقى مفيكسيه مع الغلاقه، ما تطيحش، باش تبقى ثابتة، باش تبقى ثابتة. هذا هو الشكل. نتوما في التزيين لكم الاختيار، كيف ما بغيتو في التزيين ديالكم غادي ديروه. اللي عجبكم غديروا القنيتات ولا غديروا هنا في الوسط، اللي عجبكم غادي ديروه. هذا هو الشكل النهائي كيفاش كيخرجوا. انا اختاريت نديرهم هذه الاتاي، هذه النعناع، هذه السكر، وانتم الاختيار لكم اللي بغيتو ديروا فيهم كديروا. هذا هو، انا اختاريت مثلا ديروا وحده ديال الاتاي، وحده ديال القهوة، وحده ديال السكر. ماما اختارت دير وحده ديال النعناع، وحده ديال السكر، وحده ديال الاتاي، الفنيق ديال الاتاي. كاين اللي كيقول العماير، كاين اللي كيقول الفنيق، كل واحد وشنو تيقول. وبالنسبة لهذوك اللي دارتهم من تحت باش تثبت الدجاجة وما تزلقش ليكم، هانتوما راه ثابتة دابا ما كتزعزعش. Voilà، donc هذا هو الشكل النهائي ديالهم. ودابا راه غادي تعمرهم باتاي وبالسكر وبالنعناع باش تشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجي. وكيجي الشكل النهائي ديالهم هو هذا. Donc هنا درنا السكر، وهنا النعناع، وهنا درنا اتاي، حبوب ديال اتاي. نتوما لكم الاختيار، بغيت ديروا بلاصة النعناع القهوة، المهم نتوما لكم الاختيار شنو باش بغيتو تعمروهم. Donc هذا هو الشكل النهائي ديالهم. نحاول نوريكم كيفاش كيجيو. وكنتمنى هاد العمل اليدوي يروق ليكم وتصايبوا بحال وتجربوهم، كيجيو زوينين صراحة بزاف وراقيين في الحطه، تقدروا تحطوهم للضياف ديالكم. Donc voilà، ما تنسوش تشتركوا في القناة الى عجبكم العمل اليدوي باش توصلوا ديما بالجديد، ودعموني في القناة وخليوا لي ال like ديالكم. اي تساؤل ديالكم حطوه ليا في les commentaires، انا غادي نجاوبكم. ونتلاقاو ان شاء الله فيديو ماجيه. تهلاو ليا في راسكم ومع السلامة.